ودك تخالف قولي؟ ودك تسود وجهي بين العربان؟ لا عشت ولا جنتي وما سوت وجهك، لكن ليه تبني البنية بسالفة ما لها هوى بيها وتحرمها من ليلة تفرح بيها؟ احنا وشلنا بيها؟ احنا نريدها تخلف لنا ولد تعوض عن اخوك، ومن عقبها تروح لأهلها. لكن يبا بس نريد هرج زايد. مشينا يا رجال. كفيت ووفيت يا شيخ مجحم، علينك ما تدخلت بمر إلا وزنته بالحال. لجل هيش يا شيخ أريد أطلب منك طلب، الزورنا بديرتي أشمن يوم نقعد نتعلل ونتسامر. الطيبين أمثالك حين نشدون، اللي مثلي الزوم يلبي. لي الشرف يا شيخ إنك تكون معزبي. الشرف لينا يا شيخ، يوم تزورني الخير كله لفعلي. ليه تجيح بنظرك عني يا شيخ؟ أجوهك بالله يا شيخ لا تذبحني. ما عاش اللي يذبحك يا ملحان، ليتك مطولين الأعمار يا شيخ. أنت تعرف زين إن ما تزوجت صحارة ترى أنا أموت. وش الهرجة ولدي؟ ملحان يا ولدي، أنت رجل عاقل وفهيم وراعي مشورة وفارس بعد، أسند لك الفزع يوم الغارة. لا تخلي عاطفتك بدل بصيرتك، ما تخلي روح عربك برقبتك. صحارة ما هي غالية عندك أكثر مني. صحارة لزوم تتزوج الموت لجل نمنع الدم والعلبت. نمنع الدم وليها ما تكون غالية يا شيخ؟ غالية بعدها صغيرة ما تطيق الغربة. صحارة عاقلة وفهيمة وعهد علي زوجك غيرها اللي تختارها. لله يا شيخ، ما خذيت صحارة ما أخذ بنية غيرها. مريحان، الشيوخ حين تقول شلمة وتتفق عليها الزوم الكل يطيع وهو ساكت. شلون تكلم الشيخ متعب بهذه الطريقة؟ يبا اللي يوقف بينه وبين صحارة أدفنه بالحياة.